يا رفاق يا رفاق حبايبي، خلقنا وأرزاقنا كتبت من قبل أن نخلق. خلاص بعض الأرزاق الله يقول وما لا بد أن تسعى إليها، وبعضها هي من تأتي إليك. والله تنزل من السماء ما تمتد لها عين حاسدة ولا يد مبغضة. خلاص تكفر الله بهذا. الله مو بس رزقك أنت ورزق كل ما دب على الأرض، مو بس الإنس، لا والجن والحيوان. من دابة في الأرض إلا على الله، إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. انقفل الباب هنا، تنفتح أبواب هناك، لأن الله هو المتكفل بالرزق. لا تحزن يا حبيبي، لا تحزن، ما حد يقدر يضيق عليك. الله من أسمائه الواسع.